Donc انا داك الصباح حاولت انني نبدل واحد شي شوية ديال الطريق وندوز من واحد البلاصة اللي ما فيهاش les dos d'âne بزاف، sauf que كاينه واحد الدودان اللي كتبدا في البديه ديال يعني الطريق اللي غادي تدخل فيها، ومن بعد صافي ما كتمشى عادي. انا داك الصباح غادي بشوية عليا، نقدروا نقول لكم يعني غادي بشويه، محترم السرعة ديالي. كنت لابس الجاكيط، كنت لابس الليغات، سروال، فهمتي، مع كان البرد اصلا، وكنت محمي مزيان، يعني زعما ما كنت bien équipé كما كنقولوا. وانا من الاشخاص اللي عزيز عليهم الموتور et cetera. ما عليناش، فاش قربت لديك البلاصة اللي انا بغيت ندخل ليها بالموتور، الدورة اللي غادي ندور غادي نفوت ديك ال dos d'âne. فاش غادي نوصل لل dos d'âne ضربت ليا الرويضه ديال الموتور في ال dos d'âne. Alors فاش طاحت جيت نوض بحال هكا، كتبان ليا واحد الرجل ديالي محشيه تحت الموتور.